اسمعني bien قبل ما تبلغ، قبل ما تخرج فيا برقية اعتقال وقبض. مانيش جاي ضدك، مانيش جاي نحاسبك، اما جاي باش نوصل لك باللي الشعب راهو ماتلك، ماتلك بالجوع. طفل صغير عينيه بالدموع، surtout يبكي دم كي يلقى صوته مش مسموع، يشوف باللي الفقر اليوم ممكنهم كالشيطان، ويشوف باللي الحاكم ياكل لحم مش عظام. مأساة نشوفوا فيها يوميا في الحوم، في القهاوي، في الخرب، تحت الحيط وتحت الزبل. مأساة متاع شماتة، برشا عباد ماتوا بالشر، برشا عباد ماتوا كل كلاب direct في الحفر. في جرة ظلم الحاكم لا يطبقوا لا قانون، همهم كان في الفلوس، شكون يولي بارون. هذه غنيت اليوم، ما يهمني حتى شيء، ما يهمنيش زعما غدوة نبقى ميت ولا حي. سيدي الرئيس، ما نحبكش تفهمني بالمقلوب، مانيش جاي باش نقول يا خالد يا مخلوق، بالعكس حبك تقف للشعب وتعاونهم وتقضي على الفساد في البلاد وتعاقبهم. سيدي الرئيس، ما نحبكش تفهمني بالمقلوب، ماني جاي باش نقول يا خالد يا مخلوق، بالعكس حبك تقف للشعب وتعاونهم، تقضي على الفساد في البلاد وتعاقبهم. سيدي الرئيس، الشعب اليوم نقم من الاوضاع، نقم كي يا ربي اللي الدنيا اليوم ولا صراع، صراع وحروبات، شكون يشد الكرسي الاول، شكون يطلع grade، شكون يخرج، شكون يطول، والشعب هو اللي يدفع فاتورة هالفساد، قاعد يعاني طول حياته بظلم الحاكم والقوات اللي هلكوا البلاد بالرشاوي تحت ال comptoir، والشعب دمه مبزع في الكياس وفي التروتوار، والحاكم عالبالو شي يعملوا قاعدين الناس يركبوا لهم اي قضية باش يتحصروا في الاحباس، واللي يحاول يتكلم ويناقش ايش يصير يطيحوه، يسلسلوه، يتبعث l'avenir، يبعثوه ورا الشمس ورا les barreaux يتحكم، لا يطبقوا لا قانون لا دستور ولا قيم. كيفاش اليوم تحبوني ساكت ومسكر الفم؟ الشعب فد من الاوضاع اللي صايره في الاحوام. سيدي الرئيس، ما نحبكش تفهمني بالمقلوب، ماني جاي باش نقول يا خالد يا مخلوق، بالعكس حبك تقف للشعب وتعاونهم وتقضي على الفساد في البلاد وتعاقبهم. سيدي الرئيس، ما نحبكش تفهمني بالمقلوب، ماني جاي باش نقول يا خالد يا مخلوق، بالعكس حبك تقف للشعب وتعاونهم، تقضي على الفساد في البلاد وتعاقبهم. سيدي الرئيس، ان شاء الله كلامي يوصل لك، اسمعوا مليح واعرف باللي كلامي 100% صحيح. juste حبيت نخبرك باللي تونس فيها رجال تخاف على الوطن وتحب تبدل من الاحوال، الاحوال اللي يعاني منها الشعب طول النهار في الزناقي، في البيران، براكاشات الناس كبار. en plus حبيت نفضح الحاكم بالحقيقة، كل message اللي بعثوا لطفي دوبل كانو البوتفليقة. زيد نحبوكم تتحركوا ترميوا اليد في اليد، نحبوا الرؤساء العرب اليوم ماشي في طريق الجد. ان شاء الله message يوصلك من قلب معبي ايمان، يا ربي ينصرني وينصر اخواتي في الاسلام. ماني مسلم في كلامي لو حكموني بالاعدام. سيدي الرئيس، ما نحبكش تفهمني بالمقلوب، ماني جاي باش نقول يا خالد يا مخلوق، بالعكس حبك تقف للشعب وتعاونهم وتقضي على الفساد في البلاد وتعاقبهم. سيدي الرئيس، ما نحبكش تفهمني بالمقلوب، ماني جاي باش نقول يا خالد يا مخلوق، بالعكس حبك تقف للشعب وتعاونهم، تقضي على الفساد في البلاد وتعاقب. سيدي الرئيس، ما نحبكش تفهمني بالمقلوب، ماني جاي باش نقول يا خالد يا مخلوق، بالعكس حبك تقف للشعب وتعاونهم وتقضي على الفساد في البلاد وتعاقبهم. سيدي الرئيس، ما نحبكش تفهمني بالمقلوب، ماني جاي باش نقول يا خالد يا مخلوق، بالعكس حبك تقف للشعب وتعاونهم، تقضي على الفساد في البلاد وتعاقبهم.